السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم la soupe، يعني حساء تاع البسباس، يعني حساء تاع البسباس يعني صحي. غادي نستحق فيه الدجاج، نستحق فيه حبه بصل، نستحق فيه حتى هما 4 حبات تاع بسباس، ونستحق فيه البطاطا والطوماطيس، يعني ما فيه لا زروديه لا حاجه. درك راني نقلي البصل مع الدجاج وزدت معها قرصة تاع الملح، ونجيب هذه الخضرة اللي راني قشرتها، بطاطا، طوماطيس والبسباس، وندير معاها مقطع تاع jambon. دوك نضيف هذه الخضرة اللي راني مقشرتها، بسم الله، هكذا. دوك نضيف عليها الماء، ما ندير فيها لا طوماطيس مصبره لا يعني التوابل ما نديرش فيها، غادي ندير فيها مكعب تاع jambon ونقصها ونخليها سلطة تاع الخس. وهذا المعقود، يعني بطاطا غسلتها مليح ودرت معها قرصة تاع الملح وخليتها تغلى، وبعدها دوك نطحنها. مكعب تاع jambon، درت المكعب تاع jambon، دوك نقص. دروك درت فيه الكركم وغادي ندير فيه البيض، ومن بعديها نعرف هذاك نرمده بالفرينه. يعني كي درت فيه الكركم غادي ندير فيه غير شوية تاع fromage râpé، ومن بعديها دوك نعركه، وبعديها نرمده بالفرينه ونقليه يعني direct، يعني ما نخليش في السمية، يعني نخلي يعني كي نرمده نقليه. دروك درت فيه البيض، درت فيه هكاك البيض وخليته مرسي عركي هكا. درت معاها مغرف تاع فرينه، انا درتها كبيرة درويك، ودرويك راني رمت فيها، ودرويك غادي نحطها في السنين ونقليها. صعبت لي، دوك نحكمها ونطحنها، بسم الله. دروك كي طحنتها دروك نعاود نرجعها في فوق الفرن ونخليها شوية تختار. هذا حنيفه ديروا به كيما دير. هذه هي la soupe تاع البسباس اللي حضرتها، بعدها زينتها بالدجاج، وهذا هو المعقود اللي قليته بالبيض، وهذا الشربات اللي حضرتها بالليمون. هذه سلطة. نقول لكم بلي تاكلوها بالصحة اللي فيتهم. نقول لكم بلي سلام.